مرحبا، أهلا وسهلا. معكم بارك بيبي يحييكم في صفحتكم البيولوجيا بالدارجة. لا تنسوا الاشتراك معنا في القناة للتوصل بكل ما هو جديد. إذا في هذا الفيديو سوف نتطرق إلى 3 نقاط أساسية حول les filaments intermédiaires. الهدف الأول connaître les étapes conduisant à la formation d'un filament intermédiaire. C'est ce qu'on appelle la polymérisation. Donc, كيفاش كيتشكلوا les filaments intermédiaires. Savoir distinguer les particularités des filaments intermédiaires vis-à-vis des microtubules et filaments d'actine. غادي نشوفوا كيفاش غادي نميزوا ما بين les filaments d'actine ou les filaments intermédiaires ou les filaments ديال بطبيعة الحال لي ميكروتوبيل باردون. اذا لي فيلامون انترميديير الفرق ما بيناتهم مع لي ميكروتوبيل و لي فيلامون داكتين. اي كونيتر لي فونكسيون دي فيلامون انترميديير، غادي نعرفوا الوظائف ديال لي فيلامون انترميديير. Alors, la structure des filaments intermédiaires. Les filaments intermédiaires, ils ont un diamètre de 10 nanomètres intermédiaire entre celui des microfilaments d'actine et les microtubules. Alors, les filaments intermédiaires, إذا السمية ديال intermédiaire بمعنى لو diamètre ديالهم أو السمك ديالهم il est intermédiaire، يعني جايين entre celui des microfilaments d'actine et les microtubules. بمعنى إلا جينا نديرو الترتيب من الكبير للصغير، اللي عندهم لاطاي كبيرة هي لي ميكروتوبول، متبوعين بلي فيلامون انترميديير، متبوعين بلي فيلامون داكتين. اذا من الناحيه ديال لي ميكروفيلامون داكتين، يعني من الناحيه ديال لاطاي ديالهم. alors les microfilaments d'actine هما الصغار او لي ميكروتوبول هما الكبار. ولي فيلامون انترميديير alors انترميديير بمعنى لاطاي ديالهم بيناتهم بجوج، لو ديامتر ديالهم دو 10 نانومتر، اذا 10 نانومتر في لاطاي. اي لي ميكروتوبول دو لور نو، اذا التسميه ديالهم لي ميكروتوبول لانهم جايين بطبيعه الحال هاد لي فيلامون انترميديير. اذا جايين الاسم ديال الفيلامون انترميديير يعني جاي لاطاي ديالو ما بين هاد الجوج هادو، داكشي علاش تسمى فيلامون انترميديير. Alors, il provient de la polymérisation de monomères fibreux. Alors, chaque monomère est composé de 3 domaines. Alors, أهم حاجة خصنا نفهموها في هاد المصطلحات هادو اللي هي مونومير فيبرو. مونومير فيبرو. إلا عقلتوا على لي ميكروتوبول قلنا بأنهم كيتكونوا من دي بروتيين اللي تيكونوا غلوبولير. لي ميكروتوبول كيتكونوا من جوج ديال لي زونيتي اللي كيتسموا ديال لي ميكروتوبول اللي هما لي بروتيين غلوبولير اللي كيتسموا لا تيبولين. الا بقيتوا عاقلين معايا هنا لي فيلامون انترميديير كيتكونوا من لي مونومير فيبرو، يعني لي بروتيين عباره عن خييطات سو فورم دو فيبر. لي ميكروتوبول عباره عن غلوبولير، يعني بنيه تقريبا كرويه، ستركتور غلوبولير. هادو لي فيلامون انترميديير عندهم لا ستركتور اللي هي يعني لي بروتيين لي بوليمير ولا لا بوليميريزاسيون دو مونومير فيبرو. chaque monomère est composé de 3 domaines. alors باش نتفاهموا مزيان البنيه او الوحده الاساسيه ديال لي فيلامون انترميديير هي لي مونومير فيبرو. وكل مونومير كل وحده كتكون من 3 ديال الاجزاء. مونومير est composé de 3 domaines، 3 ديال الاجزاء. ان دومين سنترال هيدروفوب، يعني كيتكون من واحد لو دومين سنترال، واحد الجزء داخلي هيدروفوب. هيدروفوب فوب بمعنى يخاف من الماء او لا كاره للماء. هيدروفوب ان بارتي سنترال، ان دومين سنترال هيدروفوب بمعنى هذا لا يذوب في الماء. الي اورغانيزي اون إليس الفا. الوغ ليليس الفا هذه بطبيعه الحال غادي تشوفوها في لا بيوشيمي، لا ستركتور ديال لي بروتيين. لا ستركتور كاين عندنا لا ستركتور لي ديمونسيون ديال لي بروتيين، يا اما تيكون إليس الفا، يعني هذه لا ستركتور اللي تتسمى لا ستركتور تيرسير ولا لا ستركتور كواترني على حسب لا ستركتور ديال البروتيين. يا اما تيكون إليس الفا ولا تيكون إليس بيتا ولا تيكون لو كود بيتا. هادو لي ستركتور ديال لي بروتيين. ستركتور ديال إليس بمعنى بحال الدي ان. كما كتعرفوا ليليس ديال الدي ان كيفاش داير الدي ان، عنده واحد لي ستركتور سو فورم دو دوبل إليس. اذا هذيك لا ستركتور ديال الدي ان فيه دوبل إليس، وحده يعني داير بحال مثلا بحال شعره فيها التجاعيد. يعني الا كانت شعره يعني يا اما تكون شعر يعني الزغب مثلا، الا كان الشعر املس تيكون يعني بحال
الا كان املس اولا تيكون مجعد. الا كان مجعد تكون عنده واحد التفاصيل ديال التجاعيد، هذيك التجاعيد كتسمى بحال إليس. اذا لا ستركتور نفس الشيء، هذا البروتين هذا اللي هو دومين سونترال تيكون سو فورم إليس الفا. الفا على حسب الدوران ديالو، واش تيكون داير الجهه ديال اليمين او لا داير في الاتجاه المعاكس، يعني سو فورم دو إليس الفا. إلي تري conservé d'une famille de filaments intermédiaires à l'autre. وكاين بطبيعة الحال l'extrémité N-terminale. alors جميع الأحماض الأمينية أو جميع البروتينات كيتكونوا من ان ستركتور اللي هي N-terminale واحد l'extrémité C-terminale، لأن البروتين كيتكون من واحد جروب أمين ولا لا فونكسيون أمين اللي هي NH3 اللي كتسمى N تيرمينال، وكاينه واحد ليكستريميتي اللي تيكون فيها لاسيد اللي كتسمى اكستريميتي اسيد سي او او اش. ليكستريميتي اسيد سي او او اش ديال لاسيد اميني كتسمى سي تيرمينال. اذا هذا عباره عن بروتين، هذا البروتين عنده واحد الدومين ان تيرمينال وعنده دومين سي تيرمينال، وما بيناتهم كان واحد الغاديكال ان شين لاتيرال اللي كتسمى اون بارتي سونترال اللي هي هيدروفوب سا لونغور فاريابل. اذا ces extrémités portent des sites de phosphorylation et de haut-glycosylation. إذا au niveau ديال السيت انترمينال أو في السيت تيرمينال كاين دي سيت ديال فوسفوريلاسيون، أي المنطقة اللي كيلصق فيها الفوسفور، أو لا أو غليكوزيلاسيون. أو غليكوزيلاسيون أي أنها كتشكل واحد لا ليزون أوزيديك. لا ليزون أوزيديك بمعنى رابطة تساهمية ديال السكر بطبيعة الحال. Alors, la polymérisation des filaments intermédiaires. Alors, les filaments intermédiaires, la polymérisation des monomères donne naissance aux filaments intermédiaires de façon suivante. Alors, deux monomères de même orientation s'associent par leur domaine central pour donner un dimère. C'est ce qu'on appelle torsadé, association parallèle. Alors, les monomères, juge les monomères, alors les deux monomères de même orientation, il y a l'orientation, et s'associent par leur domaine. إذا كيتربطوا بجوجهم مع le domaine central. Le domaine central هو hydrophobe pour donner un dimère اللي هو torsadé. Alors, les deux dimères d'orientation opposée s'associent avec un décalage pour former un tétramère. بطبيعة الحال هاد لي ديمير، هاد الوحدات اللي هي الأساسية ديال لي فيلامون انترميديير كيرتبطوا مع بعضياتهم بطبيعة الحال باش يشكلوا لنا اون اسوسياسيون ديالهم باش يشكل لنا واحد الفيلامون انترميديير. اذا الا شفنا 8 ديال لي بروتوفيلامون ils s'associent pour former un filament intermédiaire de forme cylindrique de 8 à 10 نانومتر دو لارج. هاد الوحدات الاساسيه كيرتبطوا مع بعضياتها. الوغ 8 ديال لي بروتوفيلامون هما اللي كيتشكلوا باش هما اللي كيرتبطوا مع بعضياتهم. الوغ كيبداو بجوج كيتزاد لهم الثالث كيولي توكسادي بطبيعه الحال. هاد لي دومير كيبداو يتشكلوا بور فورمي دي تيترامير ايتترا. في الاخر كيتشكلوا عندنا 8 ديال لي بروتوفيلامون. الوغ هاد لي تيترامير كل تيترامير يعني كل 4 كيشكلوا سكون ابيل ان بروتوفيلامون. الوغ كل 4 ديال لي مونومير بطبيعه الحال كيتسموا تيترامير. الوغ هاد لي تيترامير فورم ان بروتوفيلامون. الوغ ها هو الشكل باش نفهمو مزيان. الوغ كما كتشوفوا معايا هاد لو دومين سونترال ديال ليليسيدا كما كتشوفوا عباره عن بحال التجاعيد. الوغ إليس كما كتشوفوا لا ستركتور. الوغ عباره بحال هاد لي ستركتور هادي اللي دايره بحال التجاعيد في لا بيولوجي كنسميوها إليس. يا اما تكون عندنا ليليس الفا او لا تكون إليس بيتا. شنو هي إليس الفا ولا إليس بيتا؟ على حسب الدوران، الا كان الدوران من اليمين الى اليسار او لا من اليسار الى اليمين. اذا هاد لا ستركتور هادي كتسمى إليس الفا لان دايره من اليمين لليسار. الوغ عندنا جوج ديال لي دومين. كاين دومين ان اش 2 يعني الجروب امين ان اش، وكاين الجروب اسيد سي او او اش، وكاين واحد لو دومين سونترال اللي هو إليس الفا. الوغ هاد لا ستركتور هادي اللي كنشوفوا فيها هي سي لونيتي ديال باز ديال لي فيلامون انترميديير. الوغ جوج ديال لي فيلامون انترميديير هاد لا ستركتور هادي اللي هضرنا عليها. الوغ اش غادي يوقع ليها اللي هضرنا عليها هنا؟ الوغ جي ديجا énoncé اللي سميناها لي مونومير. الوغ هاد لي مونومير الوغ
les deux monomères de même orientation s'associent par leur domaine. إذا كما غادي نشوفوا هنايا alors ها هما هادو les deux monomères كما كتشوفوا غادي ils vont s'associer. alors هاد les monomères هذا مونومير غادي يرتبط مع واحد المونومير بحالو باش يشكل ان ديمير. وهاد الديمير كما كتشوفوا تيتسمى ديمير توكسادي. وهاد لي ديمير فين كيرتبطوا فقط بالاكستريميتي سونترال، يعني كيرتبطوا فقط في الوسط. اذا غير هاد لابارتي سونترال فاش كيرتبطوا، بينما لي زيكستريميتي سي او اتش و لي زيكستريميتي ان اتش ما كيرتبطوش فيها. الوغ كيرتبطوا فقط بالاكستريميتي اللي هي هيدروفوب. ثم بطبيعة الحال كل ديمير غادي يشكلوا سكون ابيل دي تيترامير. الوغ هاد لي تيترامير ها هما كما كنشوفوا هنايا. الوغ هاد لي تيترامير ديكالي دو دو ديمير توكسادي. كما كتشوفوا التيترامير غادي كيكونوا ديكالي، يعني ماشي متوازيين، كيكون ان ديكالاج ما بيناتهم. الوغ هاد لي تيترامير ديكالي يعني تيكونوا مفرقين، هادو كيشكلوا هذا دابا اللي كنشوفوا هاد لي تيترامير ديكالي كيشكلوا سكون ابيل اللي هضرنا عليه في الديابوزيتيف السابق سكون ابيل ان بروتوفيلامون. الوغ هنا l'association بو ابو دو بليزيور تيترامير، بمعنى الارتباط ديال جوج ديال لي تيترامير plusieurs tétramères constituent un protofilament. Alors, la formation des tétramères, alors deux dimères qui est ce qu'on appelle un tétramère, ou l'association des tétramères qui est ce qu'on appelle un protofilament. Ou had 8 من هاد les protofilaments, ils vont s'associer pour donner un filament intermédiaire de forme cylindrique. Alors, غادي نشوفوا la structure. Alors, هادو كيما كتشوفوا هذا سكون ابل دو تيترامير اسامبلي اللي كيشكلوا بطبيعه الحال ان بروتو فيلامون. الوغ هاد لا ستركتور غادي تبدا كترتبط مع بعضياتها، في الاخير غادي يشكلوا لينا واحد لا ستركتور اللي هي سيلندريك. الوغ هاد لا ستركتور اللي هي سيلندريك اللي هي عباره عن سيلندر تتكون من 8 تيترامير اونغولي اون ان فيلامون دو فورم سيلندريك. اذا 8 ديال لي تيترامير كيرتبطوا مع بعضياتهم وكيشكلوا هاد لا ستركتور ديال لي فيلامون انترميديير. Alors les étapes dans la mise en place d'un filament intermédiaire. كما كتشوفوا هادو هما لي زيتاب ديال لا ستركتور ديال بطبيعة الحال ديال التشكل ديال هاد لي فيلامون انترميديير. Alors comme remarque, contrairement à la plupart des microfilaments d'actine et aux microtubules, les filaments intermédiaires sont des polymères stabilisés et non polarisés ayant un rôle plutôt structural dans la cellule. Alors, بالنسبة لهاد les microfilaments داكتين العكس ديال بالنسبه لي ميكروفيلامون داكتين شفنا بانه كتوقع عليهم لا بوليميريزاسيون ولا دي بوليميريزاسيون، وشفنا لي ميكروتوبول وقلنا بانه كتوقع عليهم لا بوليميريزاسيون اي لا دي بوليميريزاسيون على حسب لو فونكسيونمون، على حسب الحاجيات ديال الخليه. ولكن بالنسبه لي فيلامون انترميديير سون دي بوليمير ستابيليزي نون بولاريزي، بمعنى ما كتوقعش لهم لا بوليميريزاسيون، بمعنى كتبقى لا ستركتور ديالو ستابل في لا سيلول وعندهم الدور ديال البناء ديال الخليه. ايزون ان رول بليتو ستركتورال يجو لو ان رول دو لا ستركتور دو لا سيلول، يعني في البناء تلعبوا دور في البناء ديال الخليه. alors les filaments intermédiaires sont présents dans le cytosol et le nucléoplasme. alors بالنسبه لي فيلامون انترميديير تيتواجدوا في السيتوزول. السيتوزول هو السيتوبلازم، الى حيدنا منه العضيات تيبقى السيتوزول هو داك السائل فاش تيكونوا العضيات ديال الخليه كيتسمى السيتوزول. الوغ لي فيلامون انترميديير كيتواجدوا في السيتوزول وكيتواجدوا في النيكليوبلازم. نيكليوبلازم بمعنى السيتوبلازم ديال الخليه. كاين عندنا السيتوبلازم وكاين النيكليوبلازم، يعني بحال السيتوبلازم ديال النواه، يعني في وسط النواه كاين لا دي ان، وهذاك لا دي ان كيعوم في واحد السائل اللي كيتسمى نيكليوبلازم. alors النيكليوبلازم هو السيلوبلازم nucléaire يعني ديال النواة. Des 3 constituants de cytosquelette, les filaments intermédiaires résistent le mieux aux forces d'étirement ou de déformation. alors بالنسبة لهاد les filaments
هاد بالنسبه لي فيلامون انترميديير يعني قويين، و ils résistent يعني كيقاوموا لي فورس ديتيرمون اي دو ديفورماسيون، يعني التشوهات او القوى ديال التشوه او القوى ديال لي ديتيرمون. الايتيرمون يعني التقلص، يعني التقلص ديال الخلايا، او لا مثلا ليتيرمون ديالها او الارتخاء ديال الخلايا. لي فورس ديتيرمون يعني كيقاوموا هاد يعني كيقاوموا التقلص، وكيقاوموا ايضا ليتيرمون اللي هو الارتخاء ديال الخليه، وحتى لا ديفورماسيون اللي هي التشوه ديال الخليه وما الى ذلك. يعني هما بطبيعه الحال يعني هاد الميكروفيلامون داكتين يعني لا ستركتور ديالهم الي تري ستابل، يعني قاصحه. كما كتشوفوا علاش الي تري ستابل، كما كتشوفوا راه مرتبطين بواحد الطريقه اللي صعيب انك تفرقهم بزاف، لان مرتبطين يعني بواحد الطريقه اللي هي قويه. Alors في الفيديو القادم غادي نشوفوا بطبيعه الحال لي فونكسيون ديال لي فيلامون انترميديير. الوغ كاين جوج ديال لي فونكسيون بطبيعه الحال. كاين لي فونكسيون في ليبوثيليوم. الوغ لي فونكسيون دي فيلامون انترميديير، لي فونكسيون دي فيلامون انترميديير كونسيرن برينسيبالمون لاركتيكتور سيلولير، يعني كيلعبوا الدور في البنيه ديال الخليه اي تيسيلير، وبطبيعه الحال ديال الانسجه ديال الخلايا. il dépend essentiellement du type de filament intermédiaire، يعني كيرتبطوا على حسب لي فيلامون انترميديير. الوغ بالنسبه مثلا لي زيبيثيليوم، لي سيتوكيراسيون، الوغ لا سيتوكيراتين. الوغ السيتوكيراتين، الكيراتين كيتواجد مثلا في الشعر وفي مجموعه ديال الخلايا. الوغ هاد لي سيتوكيراتين او الخلايا اللي كينتجوا الكيراتين غولي لي سيلول انتر ال par l'intermédiaire des desmosomes. Ils assurent ainsi leur cohésion et leur stabilité mécanique. ولا مثلا في les cellules nerveuses في الخلايا العصبية، les neurofilaments assurent la continuité et l'élasticité ديال les neurones. إذا كتساهم مثلا هاد les filaments intermédiaires عندهم الدور ديالهم الأساسي في الدور ديال البناء ولا في البنية ديال الخلية. ولا مثلا في لو نوايو، لي لامين اسيغ لا ستابيليتي دو لونفلوب نيكليير، اذا كيساهموا في لا ستابيليتي ديال الغشاء ديال النواة الداخلية اي سون انتراكسيون افيك لا كروماتين. وبالنسبة لو جينوم، alors comme remarque, le génome de certains virus pathogènes pour l'homme code les protéines capables de désorganiser les filaments intermédiaires de les cellules infectées. إذا كان مجموعة ديال الفيروسات اللي كيهاجموا هاد لي فيلامون انترميديير وكيأثروا عليهم. Alors par exemple كاين لو فيروس ديبستين بار اللي كيتسمى OPV، il appartient à la famille ديال l'RP. Alors هاد لا famille ديال les RPs، alors les familles ديال لي cible لي فيلامون انترميديير ديال لي لانفوسيت، يعني كيمشي الخلايا المناعيه كيتسموا لي لانفوسيت او لي لانفاويات. كاين لي لانفوسيت اما اللانفوسيت تي ولا لي لانفوسيت بي، يعني لي لانفوسيت كاملين، وبطبيعه الحال كيدير لهم لافيكسيون. وبطبيعه الحال هاد لي فيروس هادو كياتاكيو، يمكن لهم انهم يديستابيليزيو، يمكن لهم انهم ياثروا على لي فيلامون انترميديير. الوغ كاين لو جينوم ديال سيغتان فيروس اللي هما تيكونوا باثوجين بطبيعه الحال مضرين، يمكن لهم انهم ياثروا على لو سيبل ديال لي فيلامون انترميديير، وبالتالي كيأثروا على لا ستركتور ديال لي سيلول، وبالتالي لا كويرونس او الارتباط ديال الخلايا مع بعضياتها كيتاثر بطبيعه الحال بسبب هاد الفيروسات. في الفيديو القادم ولا تقريبا غادي نساليو مع لي فيلامون. الوغ في هاد الفيديو هادي غادي نشوفوا لي فامي دي فيلامون انترميديير. اذا ها هي في هاد سو فورم ديال ان طابلو. الوغ كاين لي لامين كي ابارتيان لي فيلامون انترميديير، كاين بطبيعه الحال لي فيتامين اي لي بروتين ابارونتي، كاين مثلا ماشي لي فيمونتين اي لي بروتين ابارونتي بحال مثلا الفيمونتين اللي هما عباره عن بروتينات اللي كيكونوا مرتبطين، كاين مثلا الجي اف ا بي وما الى ذلك. الوغ هادشي هذا كله بحال مثلا السيتوكيراتين اللي كيرتبط بلي فيلامون انترميديير، كاين مجموعه ديال لي زوتر بروتين غادي نلخصهم لكم في هاد لي نوروفيلامون مثلا اللي كيرتبطوا بلي فيلامون انترميديير اللي مرتبطين بطبيعه الحال بالاعصاب ولا بالخلايا العصبيه وما الى ذلك. اذا هذا الطابلو هذا كي بريزونت
لي برينسيبو تيب ديال لي بروتيين دي فيلامون انترميديير ديال لي سيلول دي فيرتيبري. اذا كما كتشوفوا مثلا عندنا مثلا بالنسبه لي فيلامون انترميديير مثلا عندنا مثلا على مستوى النواه. الوغ لي تيب دي فيلامون انترميديير اللي هما نيكليير اللي على مستوى النواه كاين مجموعه ديال البروتينات اللي كنرتبطوا معاهم بحال مثلا اللي كيتسموا لي كومبوزون بوليبيبتيديك بحال مثلا لي لامين ا ولي لامين بي ولي لامين سي. الوغ بالنسبه للوكاليزاسيون بطبيعه الحال ديالهم تيكونوا او نيفو ديال لامينا نيكليير يعني الوسط ديال النواه لا بوردور انترن دو لونفلوب نيكليير يعني في الهامش او لا الهامش الداخلي ديال الغشاء ديال لونفلوب نيكليير ديال الغشاء النووي. كاين مثلا لي تيب ديال لي فيمونتين على حسب مثلا لي فيمونتين كاين مثلا الفيمونتين كاين ديسمين كاين لي بروتيين اسيد دي فيبريل دو لا غلي كاين لي بيريفيرين ايتترا. الوغ هادو سو سون اوسي دي كومبوزون بوليبيبتيديك اللي تيكونوا على حسب لا لوكاليزاسيون. كاين مثلا نومبروز سيلول دوريجين مثلا ميزونشيماتوز لي سيلول ديال الميزونشيم اولا مثلا لي ديسمين تيكون في لي ميسكل لي سيلول ميسكولير اولا مثلا لي بروتيين اسيد دي فيبريل هذا كما كتشوفوا لي فيبريل اي بالنسبه لاغلي. الوغ هادو تيكون في لي سيلول ديال لاغلي اي ايتترا ولا لي سيلول دو شفان سيغتان سيلول دو شفان لي سيلول دو شفان بطبيعه الحال كاين في النورولوجي ايتترا. الوغ كاين مثلا البيريفيرين تيكون في سيغتان نورون كاين مثلا في لي سيلول ايبيثيليال اولا في لي سيلول اكسونال. اذا هنا اللي مهم يعني على حسب في هذا الطابلو هذا اللي خصنا نستنتجو شنو هو ان لي فيلامون انترميديير عندهم الدور ديال لا ستركتور يلجو ان رول اللي هو ستركتورال تيكونوا في لا ستركتور ديال الخليه. الوغ على حسب مثلا الانسجه على حسب الخلايا والارتباط اللي تيكون ما بين الخلايا كيتدخلوا بطبيعه الحال هاد لي فيلامون انترميديير. اذا هنا غادي نكونوا سالينا لو سيتوسكوليت. في الفيديو القادم غادي نطرقوا لعضي اخر داخل الخليه. ما تنساوش تشتركوا معنا في القناه ديروا جيم وتبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم.